أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل بداية الشرح أحب أنوه لشيء مهم، وهو أن الموديل ده اتشرح قبل كده لكن كان من غير صوت، فتلبية لطلب كتير من متابعي القناة إن احنا نعيد رفعه تاني بتعليق صوتي مني. فده إن شاء الله هنعيد الفيديو تاني، أو هنعيد رفع الفيديو تاني إن شاء الله، ولكن بتعليق صوتي لتوضيح بعض الأمور المهمة. دي قطعة قماش 82 في 82، زي ما شفتوا حضراتكم. قمنا بعمل مثلث كبير، بنجيب طرف مقابل لطرف ونعمل مثلث، بعدين عملنا مثلث تاني، يعني دول مثلثين في بعض. قمنا بعمل مثلث، بعدين عملنا مثلث تاني، اذا فدول اتنين مثلث في بعض. يعني جبنا قطعة القماش ال 82 في 82 وعملنا مثلث، بعدين عملنا مثلث تاني من نفس الايه، يعني عملنا مثلث ورجعنا عملنا مثلث تاني. انا بكرر في الكلام عشان بس الكلام يبقى واضح وتوصل الفكرة. بعد كده بنحدد فتحة الحوض. ده موديل على مواسير، ولكن قصته مختلفة تماما عن قصة الفستونات العادية، في بعض الاختلافات. هنعمل فتحة الحوض من فوق 40 سنتي. طبعا المثلثين دول هيطلعوا لي 2 فستون، واحد بقى قطعة ممكن استغلها في اي عمل اخر يعني. بحدد بعد فتحة الحوض، بحدد على اخر القماش قائم الكسرات. بعد كده باجي في الجنب المغلق ونقص من قائم الكسرات 15 سنتي. اذا القائم المغلق معايا دلوقتي ناقص 15 سنتي عن قائم الكسرات. وده بخلاف الفستون العادية. الفستون العادية بيبقى القائم المغلق اكبر من قائم الكسرات، لكن الفستون اللي معانا النهاردة القائم المغلق اقل من قائم الكسرات بحوالي 15 سنتي. بعد كده بنحدد العلام اللي حددناه على اخر القماش، وهو قائم الكسرات. طبعا الموديل على مواسير بطريقة تركيب جراب. ودي اصل يعني تقريبا بنعمل عملية عكسية. يعني الفستون العادية بنعمل قائم الكسرات بيبقى اقل من القائم المغلق. دلوقتي القائم قائم الكسرات اكبر من القائم المغلق. كده طلع معايا 2 فستون. عفوا. واثناء الشرح طبعا على ما دي القياسات اللي امام حضراتكم. فتحة الحوض 40، قائم الدوران من تحت 90، قائم الكسرات 180، القائم المغلق اقل ب 15 سنتي. دي قطعة قماش هنعمل منها الجراب. هتبقى معايا 18 سنتي. احب انوه لشيء مهم جدا، وهو ان احنا ان شاء الله هنعمل دورة في سوهاج ان شاء الله. هسيب لكم رابط صفحتي الشخصية على الفيسبوك لمن اراد الانضمام لدورة سوهاج لتعليم الستائر. يبعت لي رسالة على الخاص. هنبدأ من الجزء اللي اشرنا اليه بالسهم، نركب فيه الجراب، وهو بداية قائم الكسرات. بداية قائم الكسرات من تحت، علشان هنلف بالجراب للناحية المقابلة. وطبعا نراعي ان احنا ما نشدش القماش، يعني ما نشدش طرف القماش اللي هو على الورب، علشان الخياطة تطلع معانا مظبوطة. بعد ما خلصت تركيب الجراب، بقلب الجراب عشان اديله بنطة تثبيت من فوق. ودي طريقة من طرق تركيب الجراب، ان احنا بنركب طرف، بعدين بنتني الطرف التاني لتحت، بعدين بنقوم باخد بنطة خياطة فوق لتثبيت الجراب، لان الطرف التاني لسه ما اتخيطش. وفي طرق اخرى موجودة على القناة لكيفية تركيب الجراب. يعني دي طريقة من الطرق. على ما نركب الجراب حابب بس اوجه كلمة لمتابعي القناة، الناس اللي بتتصل عليا على الخاص وما بقدرش ارد عليهم، فيا ريت يسامحوني او يلتمسوا لي العذر،
لان طبعا عندي بيتي ومسؤولياتي وشغلي، فبالتالي الرسائل كتير جدا ما بقدرش اجاوب عليها. في ناس بتيجي بتبقى عايزه شرح موديلي واتنين، وده طبعا مستحيل جدا. فانا ان شاء الله يعني بستقبل الرسائل، وبقدر الامكان بحاول بقدر الامكان البي طلباتكم بعمل فيديوهات لرفعها على القناه، بحيث ان انا يعني معلش ما فيش وقت. واتمنى يعني انا مش قاعد 24 ساعه منقطع للاجابه، يعني شيء متعب جدا يعني. وبعدين ما فيش وقت يعني، ما بين شغل وما بين بيت وما بين مسؤوليات وما بين رفع فيديوهات. طبعا بنحدد قيمة الماسورة بالظبط. بعد كده بناخد الجراب ندخله تحت ماكينة الخياطة، بناخد قيمة الماسورة بالظبط بحيث ان الماسورة تبقى محكمة، وبنمشي بالبنطة، الباقي ده بيبقى فارغ. بنمشي ببنطة الخياطة لآخر الجراب. فأتمنى الناس ما تزعلش مني، وبيبقى غصب عني، لأن النهاردة جالي رسالة عصبتني بصراحة. يعني حد بيقول انت عايز مشاهدات بس مش عايز تفيد الناس. طب انت ازاي يعني مش عايز افيد الناس؟ طب الفيديوهات اللي على القناة دي بتعمل ايه؟ فانا افيد الناس لكن مش على حسب بيتي ومسؤولياتي وشغلي. يعني معلش كل واحد وراه مسؤولياته وكل واحد وراه شغله، فيا ريت يعني الناس تلتمس الاعذار لبعضها. دول حوالي 2 سم فوق الماسورة. الماسورة دلوقتي اصبحت يعني تدخل محكمة داخل الجراب. ودلوقتي هنقوم بتركيب او بتدكيك الجراب داخل. طبعا ركبنا نازله يا جماعه، اللي ورا ديت نازله ركبناها ورا، اللي ركبناها برضو في الجراب. يعني النازله دي على حسب بقى النازله اللي انت عايزها، سواء مترين سواء 2.5 سواء متر ونص، النازله بتبقى في الاطراف. بعد كده بنركب طرف قائم للكسرات للفستونه، بنركب القائم التاني لفستونه تانية، عشان هيبقوا متركبين بخلاف بعض، او زي ما انتم شايفين راكب قائم واحد، بعدين راكب قائم لفستونة تانية، بعدين راكب القائم اللي احنا يعني ايه القائم المقابل للفستونة الأولى. بعد كده راكب القائم التاني بالترتيب زي ما حضراتكم شايفين. وده شكل الموديل اللي كان مطلوب. طبعا أشكال مختلفة على فكرة، الموديل له أكتر من شكل. فإن شاء الله إن ربنا قدر لنا البقاء إن شاء الله بننزل لكم أكتر من موديل بنفس القصة. طبعا معانا فستونة غامقة وفستونة فاتحة. قصينا معانا 4 فستونات، قصينا كل فستونتين مع بعض، جبنا قطعة قماش 82 في 82 وعملنا منها مثلث. بعدين عملنا كمان مثلث من بنفس المثلث عملنا كمان مثلث. وشفت طريقة القص والقياسات. شفتوا انتوا بقى ال2 سم اللي باينين فوق دول عاملين كشكشة فوق الجراب، وده الشكل النهائي للموديل. نازله في الطرف اليمين ونازله في الطرف الشمال، والاربع فستونات راكبين في الماسوره زي ما حضراتكم شايفين. وده طبعا الجناح، يعني القطعه اللي باينه كجناح دي اثر ان القائم المغلق اقل من القائم بتاع الكسرات، فعشان كده اتبقى معانا زيادات. وده الشكل اللي كان مطلوب في الموديل، ده الشكل اللي كان مطلوب مننا يعني. واتمنى مزيد من التوفيق لكل الناس. وزي ما قلت الجماعه اللي بيتصلوا عليا على الخاص، يا جماعه مستحيل اشرح موديلات كامله على الخاص، لان ده امر يعني معلش اللي ما فهمش من الفيديو. انا رديت والله على الناس قلت لهم اللي ما فهمش من الفيديو هيفهم من الكتابه. يعني الفيديو بيبقى فيها تعليق صوت وقياسات وتنفيذ.
فبالتالي يعني نفس الموديلات او نفس او هي موديلات مختلفه ماشي ما فيش مشكله، بس اللي مش هيفهم من القناه هيفهم من من الكتابه من الكتابه اليدويه.